في عالم لا تحكمه القوانين بل الرعب، لا يحتاج الرجل إلى جيش رسمي كي يفرض سلطته، بل إلى اسم واحد يكفي لإغلاق المدن وإسكات الشرطة وإشعال حرب تمتد عبر قارة كاملة. لسنوات طويلة ظل اسمه يهمس به داخل المكسيك كما لو كان لعنة، بينما كانت الحكومات تتغير والكارتيلات تسقط، لكنه بقي يتمدد في الظل، يبني إمبراطورية من العنف والمال والخوف. ثم فجأة بدأت الأخبار تتحدث عن نهايته، عن سقوط الرجل الذي اعتقد الجميع أنه لا يهزم، لتبدأ أخطر مرحلة في تاريخ تجارة المخدرات الحديثة، حرب الخلافة. اسمه الكامل نيميسيو أوسيغويرا سيرفانتس، المعروف عالمياً بلقب إل مينشو. ولد في 17 من يوليو عام 1966 في بلدة آجيلية الصغيرة بولاية ميتشواكان المكسيكية، وهي منطقة ريفية فقيرة لطالما كانت بعيدة عن اهتمام الدولة ومحرومة من التنمية والخدمات. نشأ في بيئة قاسية تحكمها الزراعة المحدودة والهجرة والعمل غير المستقر، حيث كان الشباب يرون في الهروب إلى الولايات المتحدة أو الانضمام إلى شبكات التهريب الطريق الوحيد للخروج من الفقر المزمن. لم يكن طفولته تشير إلى أنه سيصبح أحد أخطر رجال العالم، لكنه نشأ في زمن كانت فيه المكسيك تتحول تدريجياً إلى ساحة صراع بين الدولة والجريمة المنظمة. خلال سبعينيات وثمانينيات القرن العشرين بدأت تجارة المخدرات تتحول من نشاط محلي محدود إلى صناعة عابرة للحدود، مدفوعة بالطلب الأمريكي الهائل على الكوكايين والميثامفيتامين. في تلك البيئة لم يعد النجاح مرتبطاً بالتعليم أو الوظيفة، بل بالقدرة على البقاء داخل عالم يبتلع الضعفاء بسرعة. غادر سيرفانتس موطنه في سن مبكرة متجها شمالا نحو الولايات المتحدة بحثا عن فرصة أفضل، كما فعل آلاف الشبان المكسيكيين. هناك بدأ أول احتكاك له مباشر مع عالم الجريمة المنظمة، حيث كانت شبكات التهريب تعتمد على المهاجرين غير النظاميين كحلقة أولى في سلسلة طويلة من العمليات غير القانونية. لم يكن حينها قائداً ولا رجلاً مشهوراً، بل مجرد عنصر صغير يتعلم قواعد لعبة لا ترحم. في الولايات المتحدة تعرف على البنية الحقيقية لتجارة المخدرات الدولية: خطوط نقل، شبكات توزيع، غسل أموال، وعلاقات معقدة بين العصابات والوسطاء. هذه المرحلة لم تصنع منه مجرماً كبيراً فوراً، لكنها منحته شيئاً أخطر بكثير، وهو فهم كيفية عمل الإمبراطوريات الإجرامية من الداخل. أدرك أن القوة الحقيقية لا تكمن في العنف وحده، بل في التنظيم والسرية وبناء الولاءات. اعتقل لاحقاً بتهم مرتبطة بالمخدرات، وقضى فترة داخل السجون الأمريكية، وهي تجربة شكلت نقطة تحول نفسي عميقة. داخل السجن التقى برجال ينتمون إلى كارتيلات مختلفة، وتعلم كيف تدار الصراعات وكيف تسقط القيادات بسبب الأخطاء أو الخيانة أو الطموح الزائد. خرج من تلك التجربة أكثر هدوءاً وأشد حذراً، لكنه أيضاً أكثر طموحاً. عند ترحيله إلى المكسيك عاد إلى وطن مختلف تماماً عما تركه. الكارتيلات الكبرى كانت تتفكك، والحرب بين الدولة وعصابات المخدرات بدأت تتحول إلى مواجهة مفتوحة. لم يعد العالم الإجرامي يعتمد على الزعماء التقليديين فقط، بل أصبح بحاجة إلى قادة جدد قادرين على الجمع بين العنف العسكري والانضباط التنظيمي. في هذا الفراغ تحديداً بدأ اسم نيميسيو أوسيغويرا سيرفانتس يتحرك بهدوء داخل الظل، حيث كان يستعد للدخول إلى المرحلة التي ستغير ليس فقط حياته، بل ميزان القوة في المكسيك بأكملها. عاد نيميسيو أوسيغويرا سيرفانتس إلى المكسيك في لحظة تاريخية حساسة، حيث كانت الدولة قد أعلنت حرباً مفتوحة على كارتيلات المخدرات.
لكنها في الواقع كانت تخلق فراغاً أمنياً هائلاً. سقوط بعض الزعماء التقليديين لم يؤدي إلى نهاية الجريمة المنظمة، بل فتح الباب أمام جيل جديد أكثر عنفاً وتنظيماً. في ولاية خاليسكو تحديداً بدأت شبكات إجرامية صغيرة تتنافس على طرق التهريب والموانئ الاستراتيجية، وكان الصراع يتصاعد بسرعة نحو حرب شاملة. في تلك المرحلة انضم سيرفانتس إلى شبكة مرتبطة بكارتيل ميلينيو، وهو تنظيم إجرامي كان يحاول الحفاظ على نفوذه وسط تفكك التحالفات القديمة. لم يكن لاعباً بارزاً بعد، لكنه أثبت قدرة غير معتادة على التنظيم والانضباط، وهي صفات نادرة في عالم تحكمه الاندفاعات العنيفة. عمل في البداية ضمن وحدات الحماية والتنفيذ، حيث تعلم كيفية إدارة العمليات الميدانية وتأمين خطوط النقل وتجنيد العناصر الجديدة. كان يراقب أكثر مما يتكلم، ويتقدم خطوة خطوة دون لفت الانتباه. مع تصاعد الضغط الحكومي والانشقاقات الداخلية، بدأت قيادة كارتيل ميلينيو تنهار تدريجياً. اعتقالات واغتيالات متتالية أدت إلى تفكك الهيكل القيادي، وهو ما خلق صراعاً داخلياً على السلطة. هنا ظهر سيرفانتس كلاعب مختلف، لم يحاول السيطرة عبر المواجهة المباشرة، بل بدأ بتجميع ولاءات صغيرة، ضباط سابقين، عناصر أمن محلية، وشبكات تهريب تبحث عن قائد قادر على ضمان الاستقرار والأرباح. كان يفهم أن الإمبراطورية لا تبنى بالسلاح فقط، بل بالثقة والخوف في آن واحد. بحلول عام 2010 اندلعت مواجهة دامية بين الفصائل المتبقية من الكارتيل، وانقسم التنظيم إلى مجموعات متنافسة. استغل سيرفانتس هذا الانقسام ليؤسس نواة تنظيم جديد حمل اسم جيل خاليسكو الجديد، الذي سيعرف لاحقا اختصارا بCGNG. لم يكن مجرد فصيل مسلح، بل مشروعا لإعادة تعريف عمل الكارتيلات. ركز منذ البداية على الانضباط العسكري واستخدام تكتيكات أقرب إلى الجيوش النظامية، بما في ذلك التدريب القتالي المتقدم واستخدام المركبات المدرعة والتخطيط العملياتي الدقيق. بدأ التنظيم الجديد بعمليات محدودة لكنها شديدة الدقة، مستهدفاً منافسين محددين بدل الدخول في حروب عشوائية. هذه الاستراتيجية سمحت له بالتوسع بسرعة دون استنزاف موارده. وفي الوقت نفسه حرص سيرفانتس على بناء شبكة مالية قوية تعتمد على إنتاج الميثانفيتامين محلياً بدل الاعتماد الكامل على الكوكايين القادم من أمريكا الجنوبية. هذا القرار غير قواعد اللعبة، إذ أصبح التنظيم أقل اعتماداً على الشركاء الخارجيين وأكثر قدرة على تحكم الأرباح. ومع اتساع نفوذ CGNG بدأت السلطات المكسيكية تلاحظ ظهور قوة جديدة مختلفة عن الكارتيلات التقليدية. التنظيم لم يكتفي بالعمل في الخفاء، بل بدأ بإرسال رسائل علنية عبر مقاطع مصورة واستعراضات عسكرية تهدف إلى ترهيب المنافسين وإظهار قدرته على تحدي الدولة نفسها. كانت تلك خطوة غير مسبوقة، فبدل الاختباء اختار استراتيجية الصدمة النفسية، حيث تحولت سمعة التنظيم إلى سلاح بحد ذاته. خلال سنوات قليلة تمكن التنظيم من السيطرة على طرق تهريب رئيسية وموانئ استراتيجية، مما جعله لاعباً أساسياً في التجارة المخدرات العالمية. لم يعد مجرد فصيل محلي، بل شبكة عابرة للولايات تربط الإنتاج بالتوزيع الدولي. ومع كل توسع جديد كان اسم المنشو يتحول من قائد مجهول إلى شبح تخشاه الكارتيلات الأخرى قبل الحكومة. هذه المرحلة مثلت التحول الحقيقي في مسيرته، فقد انتقل من عنصر داخل منظومة قائمة إلى مهندس نظام إجرامي جديد بالكامل. ومع تثبيت أركان تنظيمه لم يعد الصراع يدور حول البقاء فقط، بل على الهيمنة المطلقة على سوق تقدر قيمته بمليارات الدولارات، وهو ما أدخل المكسيك في مرحلة أكثر دموية وتعقيدا من أي وقت مضى. مع بداية العقد الثاني من القرن 21 لم يعد تنظيم جيل خاليسكو الجديد مجرد قوة صاعدة، بل تحول إلى أحد أكثر الكيانات الإجرامية تنظيماً وخطورة في نصف الكرة الغربي.
توسع التنظيم بسرعة غير مسبوقة، مستفيداً من انهيار التوازن التقليدي بين الكارتيلات المكسيكية. بينما كانت المنظمات القديمة تعتمد على شبكات تهريب تقليدية وتحالفات قبلية داخل عالم الجريمة، بنى المنشو نموذجاً مختلفاً قائماً على المركزية الصارمة والردع الفوري ضد أي تمرد داخلي أو تهديد خارجي. اعتمد سيرفانتس على استراتيجية مزدوجة تجمع بين العنف المفرط والإدارة البيروقراطية الدقيقة، فقد أنشأ هيكلاً هرمياً واضحاً يحدد المسؤوليات بدقة، بدءاً من وحدات الإنتاج وصولاً إلى شبكات التوزيع وغسل الأموال. هذه البنية سمحت للتنظيم بالعمل حتى في غياب القائد ميدانياً، وهو ما جعل CJNG يبدو أقرب إلى شركة متعددة الجنسيات منه إلى عصابة تقليدية. وفي الوقت ذاته استخدم التنظيم العنف الاستعراضي كوسيلة لبناء سمعة مرعبة تسبق وجوده الفعلي في أي منطقة جديدة. بدأت عمليات التنظيم تتجاوز الحدود المكسيكية نحو الولايات المتحدة وأوروبا وآسيا، حيث ركز على تصنيع الميثامفيتامين والفنتانيل بكميات صناعية. لم يعد الأمر متعلقاً بتهريم المخدرات فقط، بل بإدارة سلسلة إنتاج كاملة تبدأ بالمواد الكيميائية وتنتهي بالتوزيع العالمي. هذه القدرة على التحكم بالمصدر منحت المنشو قوة تفاوضية هائلة داخل عالم الجريمة الدولية، وجعلت كارتيله أحد أسرع التنظيمات نمواً في التاريخ الحديث. في الداخل المكسيكي دخل التنظيم في صراعات دامية مع كارتيلات كبرى مثل سينالوا وزيتاس، لكن أسلوبه العسكري المتطور قلب موازين القوى. استخدم مقاتلين مدربين بأسلحة ثقيلة وطائرات مسيرة وأجهزة اتصال مشفرة، وهو تطور غير مسبوق في الحرب العصابات المكسيكية. لم تعد المواجهات مجرد اشتباكات بين عصابات، بل تحولت إلى معارك تشبه النزاعات منخفضة الحدة بين جيوش غير رسمية. هذا التصعيد أجبر الدولة على نشر قوات الجيش بشكل متكرر، إلا أن القضاء على التنظيم أصبح أكثر تعقيداً بسبب قدرته على إعادة الانتشار بسرعة. في الوقت نفسه عمل المنشو على بناء نفوذ اجتماعي داخل بعض المناطق الفقيرة، حيث قدم مساعدات مالية وفرص عمل للسكان المحليين مقابل الولاء أو الصمت. هذه السياسة خلقت بيئة حاضنة للتنظيم، وجعلت بعض المجتمعات تراه في قوة توفر الأمن والاستقرار أكثر من مؤسسات الدولة الغائبة. وهكذا أصبح التنظيم متجذراً اجتماعياً وليس مجرد شبكة تهريب عابرة. مع اتساع نفوذه بدأت الولايات المتحدة تصنفه كأحد أخطر المطلوبين عالمياً، ورصدت مكافئ مالية ضخمة مقابل معلومات تؤدي إلى اعتقاله. إلا أن المنشو حافظ على نمط حياة شديد السرية، متنقلاً باستمرار ومعتمداً على دائرة ضيقة جداً من الموثوقين. اختفى عن الأنظار تقريباً بينما استمرت إمبراطوريته في التوسع، مما عزز الأسطورة حوله كقائد لا يمكن الوصول إليه. لكن هذه القوة المتصاعدة حملت داخلها بذور أزمة قادمة. بدأت الشقوق الأولى تظهر داخل إمبراطورية المنشو عندما تحولت مطاردته إلى أولوية أمنية دولية مشتركة. لم تعد الحرب مقتصرة على السلطات المكسيكية وحدها، بل دخلت أجهزة استخبارات أمريكية وشبكات تعاون عابرة للحدود لملاحقة التنظيم مالياً ولوجستياً. جمدت حسابات وتم تفكيك شبكات غسيل أموال في عدة دول، وأصبحت الضربات تستهدف البنية الاقتصادية للكارتل بدل الاشتباك العسكري المباشر. هذا التحول فرض ضغطاً غير مسبوق على القيادة العليا للتنظيم، لأن مصدر قوته الحقيقي كان التدفق المالي المستمر الذي يغذي الولاءات ويضمن الطاعة. في الوقت ذاته بدأ المرض يلاحق المنشو نفسه. انتشرت تقارير عن تدهور حالته الصحية وعن حاجته المستمرة إلى الرعاية الطبية السرية، وهو عامل بالغ الخطورة في عالم يعتمد على صورة الزعيم الذي لا يقهر. داخل التنظيم لم يكن غياب القائد جسدياً مجرد تفصيل شخصي، بل تهديداً استراتيجياً.
الكارتيلات لا تنهار غالباً بسبب هزيمة عسكرية، بل بسبب لحظة الشك التي تصيب القادة الميدانيين عندما يعتقدون أن السلطة المركزية لم تعد قادرة على فرض النظام. ومع تزايد العمليات الأمنية، بدأت شخصيات بارزة داخل CJNG تتولى صلاحيات أوسع لإدارة المناطق المختلفة. بعضهم رأى في ذلك فرصة لإثبات الولاء، بينما رأى آخرون بداية سباق صامت على النفوذ. ظهرت مجموعات تعمل باسم التنظيم لكنها تتخذ قرارات مستقلة، وأصبح الحفاظ على الانضباط الداخلي أكثر صعوبة مع توسع العمليات عبر عشرات الولايات المكسيكية. لم يعد الكارتل كتلة واحدة صلبة، بل شبكة معقدة من المصالح المتداخلة التي تحتاج إلى حضور قائد قوي للحفاظ على توازنها. في هذه المرحلة تحولت استراتيجية الدولة إلى استنزاف طويل الأمد بدل المواجهة الحاسمة. الاعتقالات المتتالية لقادة الصف الثاني والثالث لم تسقط التنظيم، لكنها أجبرته على إعادة تشكيل قياداته باستمرار. كل قائد يسقط كان يترك فراغاً صغيراً، ومع تراكم هذه الفراغات بدأت صورة الاستقرار التي بناها المنشو تتآكل تدريجياً. مع اقتراب السنوات الأخيرة من صعوده، لم يعد اسم المنشو مجرد لقب لزعيم كارتيل، بل أصبح رمزاً لمرحلة كاملة من تاريخ الجريمة المنظمة في المكسيك. إلا أن الإمبراطوريات التي تبنى على شخص واحد تحمل في داخلها نقطة ضعف قاتلة، فعندما تبدأ قبضة القائد بالارتخاء، تتحول القوة نفسها إلى عبء ثقيل يصعب التحكم به. ومع تضييق الخناق الدولي وتزايد الضربات الأمنية، دخل التنظيم مرحلة الدفاع بدل التوسع لأول مرة منذ تأسيسه. بدأت السلطات تعتمد على استراتيجية مختلفة تماماً عما سبق. لم تعد تحاول القبض عليه عبر المواجهة المباشرة، بل عبر تفكيك الدائرة الأقرب إليه. جرى تعقب أفراد عائلته، ومراقبة خطوط التمويل، واختراق شبكات الاتصالات السرية التي اعتمد عليها لسنوات. ومع كل عملية ناجحة، تقلصت المساحة الآمنة التي يستطيع التحرك داخلها. لم يعد الرجل الذي كان يتحكم بولايات كاملة قادراً على البقاء في مكان واحد لأكثر من أيام معدودة. في الداخل، أصبحت القيادة الميدانية أكثر استقلالاً من أي وقت مضى. بعض القادة المحليين بدأوا بتأمين مصادر دخل خاصة بهم، متوقعين سيناريو غياب الزعيم. هذه التحركات لم تكن تمرداً صريحاً، لكنها كشفت تحول الولاء من الشخص إلى المصلحة. ومع انتشار الشكوك حول حالته الصحية وقدرته على إدارة العمليات بنفس الكفاءة، بدأ النفوذ الرمزي لإلمنشو يتآكل ببطء، وهو أخطر ما يمكن أن يحدث لزعيم كارتيل يعتمد على الهيبة قبل القوة. ثم جاءت اللحظة التي غيرت المعادلة. سلسلة عمليات استخباراتية متزامنة استهدفت مخابئ محتملة وشبكات دعم لوجستي مرتبطة به. لم تكن ضربة واحدة حاسمة، بل عملية خنق تدريجية جعلت الهروب أكثر صعوبة من أي وقت مضى. المعلومات التي جمعتها الأجهزة الأمنية عبر سنوات بدأت أخيراً تتقاطع لتكشف نمط تحركاته ومسارات حمايته. ومع تقلص خياراته، أصبح ظهوره مسألة وقت فقط. عندما انهارت شبكة الحماية المحيطة به، لم يحدث السقوط في معركة ضخمة كما تخيل كثيرون، بل في لحظة صامتة نسبياً مقارنة بحجم الأسطورة التي أحاطت باسمه. الرجل الذي أرعب كارتلات كاملة وسخر موارد هائلة لتجنب الاعتقال، وجد نفسه أخيراً محاصراً داخل دائرة لم يعد قادراً على كسرها. لم يكن سقوطه نتيجة خطأ واحد، بل حصيلة سنوات من الضغط المتواصل والاستنزاف المالي والانقسامات الداخلية التي أضعفت الإمبراطورية من الداخل. خبر سقوط المنشو انتشر بسرعة هائلة، ليس فقط في المكسيك، بل في الأسواق الإجرامية حول العالم. فجأة لم يعد السؤال كيف يهزم،
بل من سيخلفه. المدن التي كانت تخضع لهيمنة CJNG شهدت اضطراباً فورياً، وبدأت الفصائل المختلفة بإعادة تموضعها استعداداً لمرحلة جديدة. بعض القادة أعلنوا الولاء للقيادة المتبقية، بينما تحرك آخرون لبناء سلطاتهم الخاصة. لتبدأ حرب خلافة غير معلنة أعادت إشعال خطوط الصراع القديمة. هكذا انتهت رحلة الرجل الذي صعد من قرية فقيرة ليصبح أحد أخطر المطلوبين عالمياً. لم يسقط لأن قوة واحدة تمكنت من هزيمته، بل لأن النظام الذي صنعه وصل إلى حد لم يعد فيه قابلاً للاستمرار تحت قيادة فرد واحد. فالإمبراطوريات الإجرامية مهما بدت منيعة تعتمد في النهاية على توازن هش بين الخوف والطاعة، وعندما يختل هذا التوازن يصبح سقوطها حتمياً.